الدولي المغربي عز الدين أناحي يوقع لنادي جيرونا حتى سنة 2030. انتقال الدولي المغربي عز الدين أناحي إلى نادي جيرونا الإسباني تم بالفعل، وهو أمر رسمي ومعلن من مختلف المصادر الموثوقة. أكدت تقارير رسمية أن أناحي وقع عقداً مع جيرونا يمتد ل5 سنوات حتى 30 يونيو 2030 بعد انتقاله من أولمبيك مارسيليا. لقد شارك بالفعل في أول حصة تدريبية مع جيرونا في أول أغسطس 2025، وهو تأكيد آخر على قيده في قائمة الفريق الجديد. تفاصيل الصفقة: مدة العقد 5 سنوات حتى يونيو 2030. القيمة المادية حوالي 6 ملايين يورو، بالإضافة إلى 20% من قيمة إعادة البيع لصالح مارسيليا. الدوافع: أشار أناحي إلى أن رغبته في اللعب بالدوري الإسباني طاملته منذ الطفولة، وهو يرى أن هذه الخطوة تدعم تطوره الفني والاستعداد للاستحقاقات الدولية مع المنتخب المغربي. إضافات رسمية من النادي الإسباني وصف أوناحي بأنه انضم إلى مشروع المدرب ميشيل سانشيز لتعزيز خط الوسط مع القدرة على اللعب في أكثر من مركز، مما يضيف الجودة والابتكار إلى أسلوب الفريق. كما تم تسليط الضوء في البيان الرسمي على تصريح المدرب لويس إنريكي عقب مواجهة المغرب ضد إسبانيا في كأس العالم 2022، حيث قال: لقد فوجئت بأداء اللاعب رقم 8 أي أناحي. لقد لعب بطريقة رائعة وكان يركض بلا توقف، مما يبرز تقديره الكبير لموهبة اللاعب. باختصار، نعم، انتقال أناحي إلى جيرونا تم رسمياً في نهاية أغسطس 2025 بعقد طويل الأمد وشروط مالية متكاملة، وهو الآن جزء من مشروع هو أحد أبرز عناصره، بتطلع كبير للمنافسة والظهور بقوة في الدوري الإسباني وفي المسيرة الدولية مع أسود الأطلس.